عزبه. ولا لا؟ اه. اه. طيب، مزيان، مرحبا بك. قولي لي، ما عمرها كانت عندك شي علاقة في حياتك؟ لا. وانتيا ما عمرك بغيتي شي واحد؟ ما عمر شي واحد خلاك بلا نعاس؟ ولا قولي لي الحقيقه، ماشي تكذبي عليا. لا. هكاك. وقولي لي اش تديري في حياتك؟ حاليا دابا كنقرا صافي. كنت في المغرب كنخدم، دابا هنايا ما كنعمل والو باقي، حيت الوراق باقي ما عطينيش نخدم. كتطرقي شي حاجة في يديك خليها. واخا، قولي لي، ما كتكمي، ما كتشربي، ما كديري حتى شي حاجه؟ حتى شي حاجه. مزيان. والاصل ديالك منين؟ انا من كاستياخو، من الفنيدق شماليه. الله، تحية لناس الشمال. في خالي. شنو هذيك، طنجة ولا شنو دير اسمها؟ ها. طنجة. اه. ديريها، من حقك ديريها. على العيالات لما يديروش الطنجة يديروها الرجال. راه العيالات خصهم يتزينوا، دير الطنجة، دير الخلخال، دير ال piercing، دير اش هاد كاين اللي المصيبة. عاملينهم الرجال، عاملينهم. هو داك راه ما بقاش راجل ولا خنثى. قولي لي، كتصلي؟ اه. مزيان مزيان. قولي لي، هاد السي كتصلي ديما؟ كنت قطعت الصلاة ولكن دابا رجعت كنصلي. واخا، قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به تقدري تجيبيه من المغرب مثلا؟ لا. ها؟ لا، يكون عايش هنا. علاش ما تجيبيش من المغرب؟ حيتاش بعاد على بعضيتنا. تقاربوا، ماشي مشكل، راه طيارة وحده انت عنده. ياه. ولا ما فيكم تضربي تماره. واخا، خصو يكون جالس في اوروبا. اه. ولا ما كانش عنده الوراق؟ هو انا بيدي باقي ما عنديش الورق. مزيان، لا كملت داكشي اللي ولينا بغينا. حتى انت ما عندكش الوراق؟ حيت انا جديدة. جيتي حارقه؟ امتى؟ في شهر 3. شهر 3. تزاديتي في شهر 3 وزيتي في شهر 3. وعارف نهار العيد ميلاد ديالي، نهار اللي تزاديت فيه كنت دخلت سبته. واش جيتي عمان ولا؟ اه، جيت عمان. خنا عليك بالله. والله. باش جيتي في باطيره؟ لا لا، جيت راسي، جيت عمان من الفنيدق لسبته. ما كنتي انت هي الجيل العاشق. والله. تبقاش شحال فيه بالله. وانا كنحلف بالله، كاين شي حاجة فوق اكثر من الله؟ كيفاش جيتي عمان من الفنيدق تاني؟ حسن سبته. لا، سبته مسافة قريبه. قصيرة. سبته قريبه. سبته شحال ضربتي؟ 2 سوايع، حيت انا جوج كنت سوايع انت كتعومي؟ اه، في البحر طالع، انا ضربت في الموجه فيها 3 متر. وما عييتيش؟ كيفاش درتي؟ بقيتي وسط البحر؟ آه، وسط البحر. ما عييتي، ما سخفتي، ما؟ صراحة عييت وكان تلوى لي القاع رجلي، خرجت على يدي ورجلي، حيت نهار اللي كنت خارجه كانوا كيضربوا فيا المواج بزاف. ما شدك claquage في رجليك؟ انا قلت لك، القاعد رجلي كان تعوج، حيت انا كنت تنقصت من واحد الحيط، وديك النهار اللي تنقصت من ديك الحيط تقرط لي رجلي، فهمتي؟ قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به يعني خصو يكون في اوروبا قلنا، وشحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون من 23 28. ما بين 23 و 28 عام. وشنو المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ يكون خدام مستقر وصافي. منين انت جيتي عمان من المغرب حتى لاسبانيا خصو يكون راجل. منين انت عمتي من المغرب لاسبانيا دريه، هذا اللي غيتزوج خصو يكون راجل نيت، يكون راجل. كاين. منين انت دريه عمتي تمشي حتى لاسبانيا بوحدك، هذا الراجل اللي غيتزوج كي خصو يكون راجل وما يكونش كيدير جيل. باش نكونوا واضحين. يعني شنو هما الشروط اللي كتشرطي عليه؟ يكون خدام ومستقر، صافي، هادشي اللي كاين. انا حيت والله في اوروبا الا كنتي مستقر راه كلشي عندك. انا والله ما متيق انت بحال هكاك cute بهالطريقه. والله حتى والله. عمتي حتى في البحر بوحدك حتى لاسبانيا. آه. انا اصلا عندي compte في انستغرام وعامله داك الشيء، ولكن انا ما عنديش. نهاري كنت سيبت، حيت كنت سيبت في مسافة قريبه، ما صورونيش، يعني ما عندي حتى شي فيديو نهار اللي تسيبت. عندي فيديو نهار على غدا، حيت ما كنتش دخلت في يدي التليفون. عندي على غدا، يعني نهار اللي صورت صافي. ولكن نهار اللي كنت ماشية عند راب صورت راسي باللبسه وفهمتي. واخا، شكون اللي مهتم بشيماء؟ 19 عام، ساكنة في اسبانيا، ما عندهاش الاوراق، جات عايمه من المغرب حتى للسبته، تبارك الله عليها. ودابا راه كتخدمي ولا شنو كديري؟ لا، دابا حاليا كنقرا وصافي. كتقراي؟ شنو كتقراي؟ كنقرا اسبانيوليه صافي، عندي كلاسي اسبانيوليه وعندفع ال curso.